كل فلسفة أرانت هي محاولة للانسلال من هذا التصور وتأسيس لرؤية جديدة للإنسان تحاول الخروج من هذا الأفق الضيق الذي وضعه هايدغر، كما سأعود لشرحه فيما بعد. كيف قدمت أو كيف أقدمت على تذكر المعنى الأصيل للسياسة، باعتبار أنها تذكر وجزء من استراتيجية استرجاع، كما لاحظ بوريكر، استرجاع هذا المنسل لا مفكر فيه والقريب جدا من أجل الخروج من هذه الأزمة السياسية. مشكلة العنف في العالم المعاصر من منظور هذه الفيلسوفة ليست مسألة عنف فقط، وإنما هي أزمة كينونة إنسانية تجد نفسها في عالم لا تستطيع أن تفهمه. ما يمكن أن نلاحظه هو أنه تحت ظل النظام الشمولي سيتحول هذا الإنسان من كائن فاعل سياسيا، وأرى أن تعتبر أن الفعل السياسي وأرقى الأنشطة التي يجب على الإنسان أن يحتفظ بها وهي التي تحفظ له كينونته. تحول هذا الفاعل السياسي إلى مجرد بهيمة مشتغلة حسب التوصيف الماركسي. في الحقيقة أنا مداخلتي محددة جيدا، ليس لعرض أفكار حنا أرانت، وإنما بدرجة أخرى وأولى هي التعرف على وضع أو مكانة العنف داخل ما سمته هذه الفيلسوفة بالحالة الإنسانية أو الشرط الإنساني أو الوضع البشري، وهذه كلها ترجمات يمكن أن نضعها بين قوسين كمقابل للمفهوم الفرنسي لا كونديسيون هيومان. وأنطلق من فكرة جد واضحة، وهي التي أحسبني أدافع عنها في هذا السياق، هي أن هذه الفيلسوفة اعتبرت أن مسألة العنف ليست مجرد تجلي من تجليات الطبيعة البشرية الشريرة، وإنما هي تعبير عن عطب يطال أولا تصورنا للسلطة، وثانيا تصورنا للإنسان ولشرط وجوده في هذا العالم. ما يميز هذه المقاربة التي قدمتها أرانت، ولا أريد أن أعيد ما قيل من قبل حول هذه الفيلسوفة، ما يميزها هي أولا أنها تندرج ضمن إطار فلسفي عام عرفته الفلسفة الغربية المعاصرة منذ منعطف نيتشه وهايدغر، وهو منعطف مراجعة مسلمات الحداثة الغربية تحت مسمى شاسع يمكن أن نصطلح عليه كما هو معلوم بما بعد الحداثة، وهي نفسها لا تتحرج من أن تضم نفسها إلى هذا التقليد في كتابها حياة في بوليتيك عندما تتكلم عن انتسابها إلى هذا التقليد. وما يميزها ثانيا هي أن تصورها للعنف كان سليل ما عرف عند الباحثين في فكرها بالصدمة السياسية التي ستعيشها الفلسفة المعاصرة. هذه الصدمة السياسية تجلت أولا في رصدها لجرائم كبرى تحت وطأة النظام النازي، وهي تتكلم في مجموعة من مقالاتها عن هذه المسألة، ثم في تصاعد الأنظمة السياسية، الأنظمة التوتاليتارية التي خصصت لها كتاب من 3 أجزاء كما هو معلوم، ثم فيما بعد في تشريحها لبعض الظواهر السياسية كالعصيان المدني والعنف والاحتجاجات والثورة وكل هذه الأمور. وهذا يعطينا المدخل المناسب لفهم مقاربتها لمسألة العنف. هي عندما كانت تتكلم عن أزمة الحداثة الغربية كانت تعتبر أن هذه الأزمة هي أزمة سياسية بالضرورة، وأزمة سياسية كما تتكلم عنها في مقالها عن السلطة تجاوزت الحدود البسيطة للفعل السياسي ووصلت إلى مستويات قبل سياسية بري بوليتيك كالتربية وغيرها من هذه المجالات. وهو من هذه الزاوية يمكن أن نفهم كيف تتصور هي العنف. إذن هذا الاعتبار الأول. الاعتبار الثاني وهو توظيفها لهذا المفهوم الفلسفي العميق، مفهوم وأترجمه بالشرط الإنساني دون أن أحسم فيه، لأنني أعرف الخلافات الكبرى التي ترتبط بهذه الترجمة. يبدو أن استعمالها لهذا الشرط الإنساني
لم يكن مجرد انتقاء اعتباطي لمفهوم فلسفي، وإنما كانت له دواعيه الفلسفية المعروفة، ولعل أبرزها في تقديري أنه كان رد فعل على الإعمال الهايدغري لمفهوم الديزاين في كتاب الوجود والزمن كما معروف، ومحاولة للخروج من النموذج الذي قدمه هذا الكتاب للإنسان باعتباره كائن هو الذي يرعى الوجود، وهو الذي هو كائن منفتح على هم التناهي في الزمن. كل فلسفة أرانت هي محاولة للانسلال من هذا التصور وتأسيس لرؤية جديدة للإنسان تحاول الخروج من هذا الأفق الضيق الذي وضعه هايدغر، كما سأعود لشرحه فيما بعد. سأركز على نقاط 3 أو 4. الأولى هي مكانة العنف داخل منظومة الحالة الإنسانية أو الشرط الإنساني. ثانيا تصور للعنف من خلال مقارنته بالسلطة، والسلطة هنا يترجم الأوتوريتي وليس للبوفوار. ثالثا كيف قدمت أو كيف أقدمت على تذكر المعنى الأصيل للسياسة باعتبار أنها تذكر وجزء من استراتيجية استرجاع، كما لاحظ بوريكر، استرجاع هذا المنسي لا مفكر فيه والقريب جدا من أجل الخروج من هذه الأزمة السياسية. ثم أخيرا إثبات أن مشكلة العنف في العالم المعاصر من منظور هذه الفيلسوفة ليست مسألة عنف فقط، وإنما هي أزمة كينونة إنسانية تجد نفسها في عالم لا تستطيع أن تفهمه. سأبدأ مباشرة بالنقطة الأولى. صديقي الأخ العلوي عندما تكلم عن نظام الشمولي أعتقد أنه وضح جيدا ملامح هذا النظام ولماذا اهتجست به أرانت أصلا. هذا النظام ما يلفت الانتباه وأنه سيجبر الإنسان الحديث على إحداث انقلاب في نظام كينونته، وهذا الانقلاب طال مستويات الوجود الإنساني أو الشرط الإنساني. معروف أنها ميزت في كتابها عن الشرط الإنساني بين الحياة النشيطة والحياة التأملية، وحاولت أن تعيد الاعتبار للحياة النشيطة ضدا على التقليد الفلسفي الذي بدأ منذ أفلاطون إلى هايدغر يعطي الأولوية في نظرها فقط لمسألة الحياة التأملية على حساب لافيتا أكتيفا التي اعتبرها هايدغر مجالا للانشغال عن هم التناهي وعن حقيقة الكينونة المنسحبة. أرانت ستركز كما هو معلوم على الحياة النشيطة، وستميز في الأنشطة بين الشغل أو الكدح والعمل الفني أو الأثر، ثم الفعل وتربطه أساسا بالفعل السياسي. ما يمكن أن نلاحظه هو أنه تحت ظل النظام الشمولي سيتحول هذا الإنسان من كائن فاعل سياسيا، وأرى تعتبر أن الفعل السياسي وأرقى الأنشطة التي يجب على الإنسان أن يحتفظ بها وهي التي تحفظ له كينونته. تحول هذا الفاعل السياسي إلى مجرد بهيمة مشتغلة حسب التوصيف الماركسي. وهي بالمناسبة الكتاب الرئيسي الذي نتكلم عنه كان في الأصل محاضرة ناقشت فيها مفهوم الفيتا أكتيفا في الفلسفة الماركسية والبراكسيس، وبالتالي رصدت كيف أن تشخيص ماركس للإنسان باعتباره بهيمة مشتغلة لم يكن بالبعيد عن هذه الرؤية العامة التي سادت الوعي الغربي، والتي بدأت تنظر للإنسان من زاوية كونه حيوانا يشتغل بدلا من النظر إليه من جهة قدرته على الفعل السياسي وصناعة العالم. وهنا حتى لا أطيل، أنا أعتبر أن معيار التمييز بين الأنشطة الثلاثة التي تكلمت عنها أرانت هو معيار رئيسي: صناعة الديمومة والاستمرارية. في الفعل السياسي هو آلية لصناعة سيرورة التاريخ، وهي تشرح هذه المسألة في حديث عن مفهوم التاريخ وتحليلها لهيرودوت وكيف تصور هذه المسألة. العمل هو نشاط، يعني الأثر الفني نشاط يحدث نوع من الاستمرارية في الزمن، لا ترقى إلى استمرارية الفعل ولكن على الأقل تحدث أثار للاستمرارية. بينما الشغل هو نشاط يضمن السيرورة الحيوية والضرورية للوجود الإنساني. عندما نقول أن الإنسان تحول إلى بهيمة مشتغلة فهذا معناه أنه نسي، وهنا أستعمل النسيان بالمعنى الهايدغري للكلمة،
نسي هذا الجوهر العميق الذي هو الفعل والمساهمة في صناعة الوجود وصناعة العالم، وحول العالم إلى موضوع للاستهلاك والاستنزاف، وبالتالي ستغيب هذه أبعاد الاستمرارية في الزمن من ذهن هذا الإنسان المشتغل. بطبيعة الحال أرانت ليست أول من شخص هذا الوضع، هناك تقليد فلسفي من قبلها، ولكن هي تعتبر هذا علامة من علامات أزمة الإنسان الحديث في إطار علاقته بالعالم. وبطبيعة الحال العالم هنا لا يفهم إلا كمقولة فينومينولوجية تضرب بجذورها في فلسفة هسارل وفي تأويلها في الوجود والزمن عند هايدغر. طيب، النتيجة ما هي التي أريد أن أخلص إليها؟ أن العنف ليس مجرد ظاهرة نعيشها، وإنما الإنسان الحديث أصبح مشروطا بعنف داخل كينونته، لأنه أصبح يعيش ألم العمل ألم الشغل والكدح والتناهي في الزمن بشكل يومي، بدلا من أنه كان كائنا يساهم في صناعة العالم. إذا العنف من هذه الجهة أصبح في زمن الحداثة أصبح مسألة محايدة للشرط الإنساني عندما حدث انقلاب في منظومة الحالة الإنسانية، وأصبح الشغل هو المركز بدلا من السياسة. إذن هذه النقطة الأولى أنا قدمتها باختصار. المسألة الثانية هي كيف نتصور علاقة بين هذا الشغل كألم داخلي عند الإنسان الحديث، كألم محايد ومزامن للإنسان الحديث، وانفجار العنف في العالم وفي هذه الظواهر. أول شيء تلاحظه أنت، وهذا تأويلي يمكن أن يناقش، هو أن تسلل هذه المسألة ارتبطت بالتعريف السائد في الثقافة الغربية للعنف باعتباره ضرورة بيولوجية. هي ترفض هذا التعريف جملة وتفصيلا، وتعتبر أنه يعطي الضوء الأخضر لتسويغ العنف، وبالتالي عندما تحول العنف في الذهن إلى ظاهرة بيولوجية أصبح مسألة حتمية تكرسها السيرورات البيولوجية للوجود الإنساني. طيب، كيف يمكن أن نعرف العنف؟ إذا قرأنا ما كتبته هذه الفيلسوفة حسب اطلاعي عليها، ربما هناك نصوص أخرى، يمكن أن نلملم شتات بعض التعريفات. هناك المقال المشهور الذي تكلم عنه الأخ العلوي قبل قليل، والذي رصدت فيه مسألة الاحتجاجات والاحتجاجات الطلابية في الولايات المتحدة الأمريكية، ثم تكلمت فيه عن التعريفات السائدة للعنف إلى آخره، وهو الذي نشير تحت عنوان في العنف، وهو مترجم بالعربية. وهناك تعرف أن العنف معارض للسلطة، وتقول بصريح العبارة يمكن للعنف أن يدمر السلطة، ولكنه لا يستطيع أن ينتجها. وبالتالي فهي تعتبر أن السلطة والعنف متزايلان، لا يمكننا أن نتصور وجودهما معا، وسأشرح لماذا لا يمكن. التعريف الآخر الذي يمكن أن نعطيه له للعنف هو أنه رد فعل على الظلم واختلال ميزان العدالة. هي تعتبر أن العنف ليس رد فعل بيولوجي، لأن رد الفعل البيولوجي لا يكون على الأمور المعيارية كالظلم والعدالة، وبالتالي هو مرتبط بأزمة عدالة ومعايير داخل المجتمع. ثم في مقالها حول الحقيقة والسياسة تعتبر أن العنف هو رد فعل عن التزييف والنفاق، وقد شرحت هذه المسألة في هذا المقال الذي نشر في لا كريز دو لا كولتور، ولم ينشر مع الكتاب الترجمة العربية للنص الإنجليزي حول بين الماضي والمستقبل، لأنه أضيف أصلا في الترجمة الفرنسية. طيب، إذا أخذنا هذه المسائل سنفهم أن العنف أولا مسألة سياسية، وأرى تسطر على المسألة وتشدد عليها. لا يمكننا أن نفهم العنف كظاهرة بيولوجية ولا هم يحزنون. في السياسة تبدأ أزمة الإنسان، تبدأ أزمة العنف، وبالتالي يجب أن نفهم ما الذي حدث حتى يصبح العنف هو القاعدة. لهذا ذلك التمييز الشهير بين السلطة والعنف يرد في هذا السياق. السلطة تحتاج إلى جماعة، وأتكلم هنا حتى عن مفهوم لو بوفوار، لأن هي تميز بأربعة المفاهيم في هذا الباب: لو بوفوار، لوتوريتي، لا بويسانس، لا فورس. وبالنسبة إليها حتى كلمة بوفوار وهي القريبة جدا من العنف، خلافا للوتوريتي اللي هي السلطة التي تعتبرها خضوع بالرضا وبالقبول. السلطة فيها جانب التراضي وفيها جانب القبول، لهذا مرتبطة بالشرعية.
بينما العنف فيه الإكراه، لهذا يحتاج إلى التبرير. أما النفوذ أو لو بوفوار فما تلحظه أرانت هو أنه مرتبط بالجماعة، والعنف في المقابل ليس جماعيا، بمعنى العنف لا يحتاج إلى لا توافق ولا هم يحزنون. العنف يحتاج إلى قرار انفرادي، وهذا هو ما يبرر تضخمه في النظام التوتاليتاري كما ستلاحظ. ثم تعريف أخير تقدمه للعنف في كتابها حول الفلسفة الوجودية، عندما قارنت بين سارتر وهايدغر ستعتبر أن العنف صامت في مقابل الكلام والنطق، وهذه مسألة لا تفهم إلا على ضوء فهمها هي لمفهوم الفعل. الفعل فيه لاكسيون، فيها الكلام وفيها المبادرة. أما سأختم بسرعة. أما العنف فهو صامت وليس فيه هذه الأشياء. طيب، إذا أردت أن أحوصل هذه الأمور بسرعة فسأقول لا يمكن أن نفهم العنف حسب هذه الفيلسوفة إذا نظرنا إليه فقط كنظرية سياسية، عفوا كظاهرة سياسية. وهي شرحت هذه المسألة في كتابة السياسية المعروفة حول النظام الشمولي ووصولا إلى العصيان المدني والثورة. وإنما يجب أن ننظر لهذه المسائل أو استشراء العنف باعتباره انقلابا في الكينونة الإنسانية. وهنا نقطة أخيرة أشير إليها، هي أن هذه الكينونة إذا صح لها التعبير أو هذا الشرط فقد القدرة أولا على التعهد وتقديم وعود والالتزام بها، يعني لا بروميس، وفقد القدرة على الصفح. وعندما نفقد هاتين القدرتين نحن نفقد آليتين محايدتين لنا، فبالتعهد نستطيع صناعة المستقبل والثقة، وبالصفح يمكننا أن نطوي الماضي الأليم. وهنا نقاشات طويل مع نيتشه حول هذه المسألة وحول مسألة النسيان. إذن العنف ليس عرضا سياسيا، وسيكون من الخطأ اختزاله في جانبه السياسي البسيط، وإنما هو عطب طال كينونة الإنسان الحديث، ولا يمكن أن نفكر فيه إلا في إطار تفكير في هذه أزمة الإنسان الحديث ككل. وشكرا لكم.